طبعا هنا داريد احضر الجنطة مثل ما تشوفون، والغراض والاشياسة والملابس. أوراس دا ياكل لفة واخويا دا يباوع، الى ان امي خابرت قلت احنا جايين بالطريق حتى ناخذك ويانا، فخليكم وياي. يلا في الله، في الله عيني اخي. وزيدوا ما قاعد قد ما ياخذوا فلوس، اكبر ما افتح جهال عايل. Mami. Aje bir aya. تامي اول ماما تشدنا بيلي اول جرنا ظالم شوته. باقلة وش؟ لكامني. يعني خوش بابا؟ اما هي تنجبه. تحس لي. نعم. بابا. انا اسفل شو. مجففة غام لا نرجعها. لو ديم هس لو ديم. ماما ماما. ايه بو. يلا. بو. محمد اكو جوز الحين؟ ماما ايش ميدرم اه جد ما يوصل. بو بو. عادية بشم في عادية تامي بكم؟ اخوي عادية مو. دواي بشفية. تمام. ماما ها. ايوه. ضروري اعود. يامي. ماما. أوراس وش هيك جريقة ريبان لولا بيني في قش مريقة. فلقيت شيء كذا. تصوير كله. يا ستوچو توچو توچو. يا. شتواي. اشوفكم الزرع. About halfway. Standards of luxury, Lincoln Continental is the epitome of understatement. The Continental, the final step. تلاقي راسه. ها أوراس، ها ماما. تشا. 3D؟ حلو، يلا اقعد. هسه وين نروح ماما؟ نطلع برا للحديقة. يلا هسه راح نروح. يلا يا الله. بابا واقف لنا دا ينتظرنا. I the R I the R أوي. Y I the L L عليلة هاي. ليلى موبايل. بدين. هذا أمي خوشي كمان زيزاندنا. لا خوي زانت وزيو. بدين. والله ريكين احنا جايين حتى شنو بابا؟ نتمشى رياضة. نتمشى والتبيه. أليس كم لي قال خدرناكي؟ لناني شمجال. أبد؟ منات مري بكين. يلا ريكين. أو أوراس وريباز. ما وازي كان. مو كل شيء يعتمدون عليه. عافية عافية صح. كرة الصف سياسة ابتدائي أو في جد وصف. من توات؟ يعني أخذ أخي. ها ها ها. أخذ أخي. شو take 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 the brother take take my brother my brother take my brother take my brother. آفرین. take my brother. بيلي why إنجليزي وقت. Not the play the brother. هو مرتاحين هنا. كيف يعني؟ يلا. إيه. ما بابا طالع شاب أنيق. طبعا يشتغل بالحرير. شو براقد بود؟ بديتك ابويا. هسه راح احكي. انتظروني. هلو بابا. هاي. هاي. تعالي اشرب شاي. شاي؟ والله كل شيء موجود. شوف امي شلون معون مسويه. واو. بابا انت ايش طالع؟ امك خربت علي، مو ماتت علي، خربت. هاي وين؟ شو وقت؟ بالشباب. ها بالشباب. قالت هو وبس، غيره لا. والباقي خس. والباقي خس. لو هذا لو ما اريد ما اتزوج. هاي امك قالت. ماما صدق قلتي شي قلتي؟ ما من اخذتها غير. ايه. قالت هاي الدنيا كلها ماكو ما توسعني من الفرح. اريد فرح فرح اكثر من الفرح شنو؟ إيه؟ انت حبيبي ويمي. الله مش معقول. ويلي ما شنو تذكرتي بابا شو؟ بالقوة خليتها توافق علي بالقوة قوة قتلت اني نفسي. يلا يلا وافقت ماما وافقت يوميا تبكي. بسكت وين؟ ايوه بسكت. ماما انت اذا بابا ما تحبيه شلون وافقتي بيه لعد؟ مو ما تحبي ما تحبي ووافقتي بيه، ما باوت خاسي وخلاص. وهي ماما قولي بالعربي هسه متابعين ما يفتهمون تيجي تقولين. ليش شنو يعني متابعين؟ اي متابعين اي. انت راح تدخلين موسوعة جينيز. جينيز، اي بيجي. ماما يعني شنو بيت باوا؟ باوا منو؟ بيت جدو اي. يعني قصدك بالقوة يعني وافقوا الطوش مو؟ بالقوة؟ واحنا قاعدين على الصفحة. ايه. زراعة خضر. لا خلي اترجم. قالت بيت اهلي قايلين خوش ولد واني وافقت. ايش قد كان عمرك ماما؟ 18. 18. بابا انت ايش قد كان عمرك؟ خلينا نفضح العمر. 25. خمسة، يقول 25 هو. لا، ايش قد؟ 30. 26. ماما ايش قد؟ مو تحكي الصدق. 37. 37. يعني ها. اختاروكها. لا شنو قلت بوقتها كانت صغيرة، ايش توديها اشتري لها؟ كله كذي. مو يشتري يشيلني. كان يشيلك؟ كنت صغيرة. اي قد ريبات. قد ابني ايه. وهي من هي صغيرة تحبني. ابوي هيك يحكي ابو يضوج. اخوك درودك. ها يعني شنو درودات؟ هسه ما يفتح. يعني كلها كذي. كله كذي. كل شيء قد اخوك. يا راح اقعد اني اشرب الشاي. اه والله. ليش شلون هذا كذا؟ ديكان كان والله ما خلي هسه اني اشرب هاي دهينية، هاي الكيك ماما تسويها، شوف قوامها. وهذا بارحة اشتريناه والله. بابا هذا قردكان. انا وسمسمية قال. هاك. سمسمية. ايه بالسمسمية. سمسمية قلنا ما يدخل كتير خوار. ايه صح. هاي الشاي الي، انا مو هالقد ويا الشاي. زنوبة. ما هي زنوبة. زنبنب. مين؟ ريباز چتوي ريباز. چتوي، چتوي. عينك تواد عينك قد. انا عم تحكي انجليزي. اي. ايه. كي شوي كي شوي. تشا تشا. كي شوي. لا ولا ولا تبقى شوي. باوا. كلاويش كسرت القرآن. كلاويش اللي فيه. خلاص استراحتكم يلا. بابو انا مخنا انا عم احكي انجليزي. بشو بشو يلا. What did you do? Go to the mobile. Go to the play the mobile. عافية. يلا بتشي. يلا بتشو الباوا بتشو الباوا. To the play the mobile. بتشو البابيو. Go to the play the mobile. يلا بتشو بتشو بتشو. بوسي كده خفان. Go to the play. يريد العكازة نوبة. Go to انا تبعي عزيز ترى. اخذ العكازة مال بابا وبابا طلع له غير عكازة. ابويا خطيه راد يتمشى. ولا اي يشاور. يلا ريبال تابتشين، يلا راح اشتري لهم هناك شبس، دي يبيعون اغراض. بريدة بريدة بابو وين لو شي. يلا بابا. بابا ايسا الاخوان. تاجرناكم. ايه لا تشي بيك كويدي. ميني. ها أنا وماما لابسين نفس الشيء تقريبا، يعني الدنيا باردة. ماما فرحانة اني يمك؟ طبعا مو عندي بس انتم. طبعا بذاك كلهم الفيديو راحوا. كلهم راحوا، اي. طبعا ذاك الفيديو اذا تتذكرون سالت بابا، قلت انت فرحان؟ قال لي كلش. هسه ماما هم هيك تجاوب. أم خوش مكان قاعدة والله. وازيكد ديركب سفينة نوح. أوراس. الله. يلا وتابتشين، يلا وتابتشين لي ماما تيبو. مكاني مخبل مخبل، مكاني خبل مسوين. هسه بو او ماماتي بو. شو خوشيقة يا تتا بنيش. يلا ماما خلي يقرب بنيش. يلا اوبا. بشي بشي بابا بشي علينا. عشت يعني. نا ريباز نا نا نا. ها؟ من أرهينية. خلي أصور أوراس. أول مرة يركب دياب بالهواء والله مترهي. أحسن مترهي. أكلنا خلصنا نسينا نصور. كوريا بان؟ يعني وقت اذان المغرب يك ونية كرد بس. ايه بس يك ونيكد. اي ناوي غير الله اكبر انا كرد. كو براغد؟ شو براغد بار؟ عندنا فرع هناك. سليمانية؟ سليمانية وشارع شو اسمه؟ عنكاوي. اقصك اقصك. يلا بابا. يلا. وهذا موعد نومه كلش كلش دا يضوجني، فهسه راح نروح هناك مرة ثانية حتى نشتري كم شغلة. يلا ريباز ماما جيب ايدك، جيب ايدك ماما. ريباز يا بتشين سيارة عبركين. يلا بو اوراس. اليوم يا جماعة، يا المتابعين مو جماعة، يا جماعة المهم تونسنا، رحنا بسفينة نوح. رحت. فشنو ما رحت ما خفت اصلا. هاي الاشياء ما يخوف، فنصيحة مني اللي يخافون شوية يعني لا تطب، يعني تاخذك تقل ويعني يصير خوف يعني بيك، يعني بعد بس امك وابوك يجبرونك تطب بلعبة تخوف شنو تقوم تبكي. فاذا انت ما تخاف اروح طب عادي، شيء طبيعي. ماما راحت خطية تعبت، احتمال ترجع احتمال ما ترجع. احنا هسه رجعنا ورا ساعة ونص تقريبا، يعني ماما خطية تعبت ما قدرت تجيني. يلا ماما تعال تعال، هذا التعب قام بعد ما يقدر يمشي، يقول شيليني. تخيلوا من التعب ما يقدر يمشي. نعم نعم نعم. نعم. هم تموت على الزرع. لا das nicht, نعم. تفتح منها الصفحة، مو منا بالعربي، بالانجليزي تفتح منها. مثلا كلمة book، تكتب الكلمة مال book، هاي يوم واحد. هذا ال book تكتب معناه يعني دفتر، كتاب، يعني كتاب مثلا. هذا شو تسوي؟ بناتي كلهم هيجي، وريا زين طلع علي، تارا طلعت علي، صارت مدرسة مال الانجليزي. اي هاي همينه. اي كلهم علمتهم يوميا شنو كلمة. هو ايش قد كم كلمة؟ 350 كلمة. مو شنو 350 كلمة إذا يوم. اليوم بابا ما يطلع ويانا، بس أني وماما والجهال. شو ذيك يا ماما؟ حضرتهم الجهال ودي يبدلوا شنو، حضرتهم الجهال ودي ينتظرون. ها ماما وين نروح؟ عينك راس يقول اعتمدي علي اخويا يمي الى ان ادخل اشتري. ها كاكا اي او انا جولديري. يلا بعد شرات. زحليقانية حاسكد الحمد لله. ايديا وحاسكد ليا. انا ماما. الحمد لله ايدينا كشتي خلاوه هو خاصة. تدرون شلون حاسكت؟ عارفين ايدي بشو؟ اخوي ترى اخوي رجع حاسكت من يعني اخوي رجع واخذ اواسي. ايه يلا خذوا ازيك حبيبي. ضل تسوي جبال هناك جوان يفرج مناقيش. ايوه ها değişikmiş. ما فرق شيء. وهسه احنا راجعين للبيت. طبعا تعبنا لان افترينا هواية ودخلنا المحلات واشترينا مثل ما شفتوا، ما ادري اذا مطلعته بالفيديو او لا، بس هواي شغلات حاولت اصوره لكم، وبنفس الوقت حاولت اختصر لان انا متاكده الفيديو راح يكون كلش طويل عليكم. عموما ورا ما تونسنا وتعشينا برا وخلصنا، هسه احنا راجعين للبيت. فخلال ما نرجع ماما قالت لي، قالت ذاك اليوم عجبني شحاطه او حذاء تكرمون كلش كان حلو، بس بوقتها مو السواقة فما بقى جوا ايدي فلوس، فرجعت للبيت ورادت تروح كانت تعبانه، وثاني يوم انه اني رحت يمهم فقررت اني اخذه الها. فهسه راح نرجع للبيت واقول للبابا شوي نرتاح وراها انه نروح للمول حتى نشوف الشحاطه والله موجوده واخذها لماما، فخليكم وياي. ها ابقى ماما وين راح نروح هسه؟ للمول. شو نسوي؟ نتسوق. جهال ينتظرونا بالسيارة، احنا قبل شوي كنا طالعين رجعنا تعشينا، احنا كنا برا بس مو عشاء يعني عصرية، وهسه تعشينا وكذلك هم راح نطلع للمول، هناك شوية الجهال نوديهم ألعاب ووراها نرجع للبيت. هلو هلو. وين غافل يا اخوي؟ شالي شابلوكت بس براقد بكريسة. معنا ايه؟ فوزية خالص. هركي ماما اخذت شنو؟ ماما اخذت هيك لون كلش حلو. Stop. هسه باوعت عليها تذكرت. تبشينا وردة، مو تبشينا وردة. يلا. Yardım. Come. ها برديرة. هين أوانا. هو مطيعة فوزي. شقي دالي دالي. ما شو وزيك؟ بابا بابا وتو بقى سوتو بقى صح؟ وتو بس وتو بس ها؟ كل دش وازي كل سنة كان. ها؟ دش بابا نكون سردنا. ها توبي. طبعا هسه الساعة بيش؟ ساعة 10:00 بالليل. هسه رجعنا من برا، بس راح اسبح ريباز. راح تقولوا لي ليش السبحة يتمرض دنيا باردة، فراح اقول لكم ليش السبحة. طبعا شوفوا شعره عبارة عن، تشوفون هاي التراب اللي يلعبون بيه اللي صورته قبل، هذا كله بشعره. فبارحة كان شوية بشعره ما خلاه ينام، فالصبح سبحته. هسه طلعنا كذلك هم جهالي يلعبون ذبوا على شعره، فكذلك هم لازم اسبحه لان ما راح ينام، ما ادري يأذيه يعني هو ها ماما بو ايه. فاني هسه راح اسبحه، بس ما ادري بدوش اسبحه. ها ماما ما اعرف اذا بدوش اسبحه او بالسطله، ما اعرف. خلي اشوف شلون راح يبكي راح اسبحه. ها ماما اكو كفشه. ها اقعد، يلا راح اقعد. ماما ها دس دس ايه دس. يريد افتح له مي. يلا ها ماما. الله يلا يلا يلا. چزی؟ ريباز سرده ديشت. يلا اوراس. هنا جي سرد نميند. الله نعيما ماما. نعيما. يلا. هيسه ليلى ليلى وردم جامك اي كيا. ليلى ليلى اي جامك اي كيا اي جامك ليلى اي كيا. اي الريباز الريباز او الريباز. هذا حتى نسكته حطه بالعربانه حتى ماما تمشط شعره. ها ماما ها. يلا الله ماما. ها ماما ها ها ها. درد بكام؟ درد بكام؟ ناوت شوا. ناو عربانة درد بكام؟ هذا اللي كذا. بش اي. دري كي؟ يوي اي يا حبيبي تعال تعال. انزل زايد يلا سوي صفحة. بابا دا يعلم. ايه هذا باوع انت ما عليك، بس باوع نعم هذا لا تسوي هيك يا عوض. انا ما مسوي عوج، انت دعوج. هذا عدل جيبه، يلا سوي عدل صفه، سوي اي عافيه. لا غلط، سوي منك ودي منك وتعال. اي عافيه، انزل زايد زايد بس. حلو. ايه كلش زين، لا تجيبه كلش هوايه، ليه ما تجيبه؟ يعني هالشكل. شكل اخوي من بطل. مسوي هالشكل. انت شكل. والله. بابا، شنو رايك باوراس؟ شوفي شلون يطلع. والله لو بس يسمع كلامي. شوفي. عبقري. القرآن يطلع عبقري بالانجليزي. اي والله. إيه. شو اللي هذا؟ إيه، هو ثالث ابتدائي يتهجى. اي بعد وين هذا يصير اول عصف ماله. عبالي سادس خامس. اي. لا، لا. كل يعني بارحة زين. شافه يتهجى. احلى واحده سويتها انت، هاي احلى واحده. سوي مثله، سوي مثله. اي حرف انجليزي له طريقه شلون ينكتب الحرف. خطيه هو ما يعرف الا واحد يعلمه غير. بالمدرسة يعلموه؟ لا. ما معلمين. هذا. والله مو قبل، اساني مال قبل ودا اعلمه. على مالتي. عافية. شلون علموني دا اعلمه. دا تعلمه، إيه. بس هسه ماكو، هو ما يفتهم، هذا المدرس مال هسه ما يفتهم شلون يعلمه، ما عنده. سريان عجيبي. هذا استاذ نايف. نايف. رحمة على روحه اذا ميت واذا باقي. شوفي، هذا فد يوم اني يم وهاب فتح بساحة بيروت. فتح بساحة بيروت، شفت هذا المدرس استاذ نايف. انا بالابتدائية من كان ابويا باقي. هذا يدرسني وكان يحبني لان شاطر يعني بالانجليزي. فعلمنا ABCDEFG، هو اللي علمنا هاي. ايه، كمل. فاجا هو ومرته للمحل. قلت له وهاب، هذا المدرس مالي راح اطب جوا ورا شو اسمه واقوله. ابو حاجز، راح اغني، شوف ايش راح يسوي. والله اجى، السلام عليكم، هذا الجبن مالي اني من جوا قمت شو اسوي؟ ABCDEFG، هو اني مو دا اغني، اشنو هو من الموصل. اشنو هاي؟ معقولة؟ اشنو هاي؟ طبيعي. مين من حد مين منو اريد اشوفه؟ هذا مالته يريد يشوفني. طلعت قلت له خلي ابوسك اول مره وبعدين اقول لك هذه منو. بسته وهاي، قلت له اني فوزي بالكنانيه بالكفاح. ايه، شافك ايش قال؟ قال اشطر واحد طالب عندي فوزي، فوزي احمد، فوزي احمد اشطر طالب. هاي قبل ايش قد؟ ايش قد؟ قبل 30 سنه دا احكي لك. يا 30 سنة مش هناك. صحيح. قبل 40 سنة، 50 سنة. لا لا، وهاب هذا لا وهاب. ادري، بس يعني انت من اشتغلت يا وهاب انا يمتى جايه؟ ما جايه. ايه، وقتي خايل على يا هاول من الجلو لا. هذه يا النبي. اي بس لازم. شوف موجود وتكسيري خايل الجلو لا يا هاول. لك بابا. يعني قبل ايش قد هاي؟ بال90، ورا ال90. دكان جنبي شارع فلسطين. الله، بال90. بال90 تقريبا. الشكل هذا الاساس. طبعا هذا اساس. هسه دا علمه اساس يعني. ورس هذا اساس ماما، لا تتعاجز، ايه. اي ويتعب هسه. اي وني. بس اني هاي ها لا. من باوة تصوير كمل توني يعني دراسة. فهذا يتعبك، شوف كلمة واحدة يتعبك. بس حلو. ايه، يعني كلمة واحدة يتعبك. ايه، فمو مال تعبه اذا ما بعد ربع ساعة اجي. ايه، فد نص ساعة. انا ما موجود يوم قالك اي في كاريب. خلاص كذاب. اي. او انا سايندي كشبيري في اوراق اغاني انا سايندي. حبوني. شوف يدوخ بيهن. طبعا. لان ما متعلم. سدي خلاص. مو مال يتعلم كلمة كلمة، لا. إيه. لازم بالاول احرف. احرف هذا يعني هالسنة بس احرف. انا دا احكي لك. ايه. مو مال كلمات. كلمات. هواية عليه كلمات، ليش؟ هو اساس ما عنده، شلون يتعلم الكلمة؟ ايه. بس علم الاساس، هذا الاساس، ال Y شلون ينكتب. عافية. فاني كتبته هنا بالدفتر. هنا هاي انتي. لازم تعلميه بالبيت شلون هذا يكتب A. ال A. ال A ما يعرف اي كلمه، ما يعرف يكتب. شفتي؟ طيب، بالبيت لازم تتابعيه. ايه، لا، انا هذا ما دام انت كاتب لي اياه. اكيد لازم تقولي له، هو ينسى، لازم تقولي له على مثل هذا. زين، على الاول هاي باقي. عافية. مو مثل اللي يسويها. حلو. إيه، ما يخاف، يتصفح، روح تصفح اللي زين. عافية. هاي هي بي فنية هاي، ليش أقول؟ وهاي هم هدية اللي okay، بعدين ورا. ها، ورا حصل دواء ورا زانه. ما طول شاطر. عافية. نامي تو نامي. يلا بابو. أنا ماما هنا متمددين وهذا اللي يدور علي، صراحة يشوفني. Oh, بابا. Mommy. Hello mommy، ها مامي، فدوى ميني مامي كده تدور على ماما، تدور على ماما. کی وهاو بی کرد؟ Oh, کی وهاو بی کرد؟ Mommy. Oh. يلا، هسه راح ابدلهم حتى نرجع. يلا ماما بو. هسه احنا وين ماما راح نرجع؟ جميلة. راح بابا وماما يودوني الجميلة. يلا ريكن. يلا. أنا بطني هذا الزرع الحلو. باري بخملي بام. لونه عجيب. دا ينتظرونه، هذا دا يفتح. يلا يلا، اوبا، عافية اوراس. Mommy. Diyor kamera yandan. اوراس شو سفر كردي وخوي ماما. تذكر. اليوم غيرت ديكور الاستقبال، مثل ما تشوفون، تلبيسة مال القنفة أحمر والپردة حمراء، بس ما أدري ليش بالفيديو هيجي طالع يعني كأنما وردي فاتح. عموما أنا بالحالتين الپردة ما عجبتني، فراح أوخرها وأرجع غير پردة. فحاليا احنا رجعنا، فأني اليوم رجعت من بيت أهلي، فلازم أنهي وياكم الفيديو. الجهال اللي هسه منامين والساعة 2:30، فأحاول أنومهم. شكرا لكل ما تابعني لهاي اللحظة، ومع السلامة. اوراس، يلا بخاف خوخي تصوير. عافية. ساعات دوني ما هي بخفي ويشي رقدي. شياطين مو جهال. 2:30 شوي. أو هالقد، أو هالقد. إيه. عين الأوراس. يلا ماما نام، هاي لين ما نايم.